فري فاير ما فماش واحد في 2017 و 2018 ما لعبهاش، وبداهم مني انا الاول، فهمت كيف؟ بصفة l'expérience تاعي انا ما كنتش باش نتبع واحد اسمه مليكوس ابدا، حتى بالكذب. صحيح ان هي الحكاية طويلة شوي او قديمة شوي، ما خلي الواحد يخدم على روحه. الشومي ريكوس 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 ريكوس. قال لك السيد هذا عمل فيديو اللي هو مات، وزاد عمل فيديو اللي يديه تقصت، وزاد عمل فيديو اخر اللي يديه زوز تقصت. والله كين، وزاد مات مرة اخرى بسكتة قلبية في جرة شنو؟ خلينا نشوف. هي بثك رح ينحضر، ما حدا يصور الشاشة. اعطوني انه بث رح ينحضر. ليه بس البث تاعك حينحظر؟ يلا يلا قبل ما ينحضر البث، بس ما يا اساطير ما كما شفتوا في جرة الريد بول السيد مات. تو كيفاه هذه اللور بهيم اللي صدقوه، نقصد العباد. ومن بعدها ظهر في بودكاست في قناة انعكاس، خلينا نشوفوه. طلبتوه، حبيتوه يكون موجود بحذنا. ماليكوس مثير للجدل، اهلا وسهلا، مرحبا بك. سلام صاحبي هادي، جوك باهي. ماناش اصحاب عاد، طول دخلت صاحبي هادي. والله مسكين سلع، وهذه سلعة اللي هي حتى مش داري حتى وش يقول السيد، مسكين والله. فلوس نشوف فيها قدامي ولازمني نزيد نجيب مشاهدات، وانا ما نجمش 50 واحد يتفرج فيا، اللي كونش نولي نحل 20 ساعة live وما نخلطش اصلا. اخي قلت لازمني نجيب فكرة باش نخلي المشاهدات نتاعي في 500 في 1000، ما كانش في بالي اللي باش تتحول حياتي جملة. برا قلت لهم نطلع نهار، بقيت نفكر، مازلت 3 ايام ولازمني نحب حاجتي بفلوس، نحب نبدل PC نتاعي، نحب نبدل فازات. طلعت بفكرة، قلت لهم غدوة نرجع لهم نحل live، أنا المطور الرسمي لشركة جارينا، نهبط فيديو في اليوتيوب يعمل فيديو 400 ألف vues في 12 ساعة، اللي تصدمت أنا كي دخلت شفت يعني. بعد قلت لهم يعني في الفيديو يجوني للتروفو، كي حليت live على التروفو نلقى 2500 يتفرجوا. وانت لا مطور رسمي ولا لا مطور شيء من الأول. انت كذبت. كذبت، مش كذبت، فدلكت في باليش مزحة. تو كيف صاحب تكذب عليهم العباد هذوما، تو منين تعرفهم باللي 400 الف للدرجة بيان بخلاف خشمك الكبير انت وش عندك؟ حبيت نقول لكم نصيحة مونتاجي كيما مالك، اي اما راهو المونتاج هذا مشهور ياسر عند برشا عباد يستعملوا فيه، مش كان انا ومالك، فهمت كيفاه؟ وصحيح انا تحسني الماتش كيف واحد، اما تلبس على الوضع، فهمت كيفاه؟